السلام عليكم طلبة، اهلا بكم وسهلا من جديد. في هذا الفيديو هذا غادي نشرحوا واحد الكور اللي هو مهم جدا. نشوفوا الفصل الاول فيه اللي هو لا براغماتيك لينغويستيك ديال الاسيس. صراحة هاد الموديول هذا سهل بزاف، غير بنادم خصو يكون شي شوية يفهم شوية هاد الكور هذا، حيت هو اصلا سهل. ولكن قبل ما نشرحوا هذا الكور هذا، كنتمنى تبركوا على هذه البطونه الحمراء هذه اللي كتشوفوا قدامكم، سبسكرايب وتبارطاجيو معايا وديروا لايك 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 لايك، وما تنساوش لا كلوش باش يوصلكم الجديد. واخا غادي نشوفوا شنو كنا كتبنا في لا كلاس. يعني في هذا لا فيديو هذا غادي نشوفوا لي ديفيرونت تيب دينونسي كوم il a dit اوستين، اللي هو واحد الفيلسوف اونغلي، هو اللي خدم على هاد لا تيوري هذه. نبداو على بركة الله. كيف ما كتشوفوا قدامكم لي ديفيرونت تيب دينونسي، باردون خصنا اس هنايا دينونسي. كيف ما كتشوفوا قدامكم هنايا عندنا لي ديفيرونت تيب دينونسي، يعني غادي نشوفوا بيرفورماتيف اي كونستاتيف. يعني الاستاذ هنايا تعطيكم دي فراز وبيان دي زينونسي وتيقول لك قول لي شكون فيهم لي بيرفورماتيف وشكون لي كونستاتيف، كيف ما عطاو في ليكزامان ديال العام الفات. من بعد غادي نخدموا ليكزامان باش غادي تبان لكم الصوره مزيان. Donc c'est le philosophe Austin qui le premier a introduit la notion d'acte de langage. يعني كيف ما كنتو كتقراو شحال هذا les actes de langage. Au départ, ce philosophe distingue deux types d'énoncés affirmatifs. هنايا دار لنا واحد لا ديفيرونس ولا ميز لينا بين جوج ديال لي زينونسي افيرماتيف. عندنا لي كونستاتيف. اولا لي كونستاتيف شنو هما لي كونستاتيف؟ كي ديكريف لو موند et peuvent par conséquent recevoir la sanction ديال vrai faux. يعني كتكون واحد لينونسي، كتكون واحد اللفظه، كتكون واحد الهضره اللي هي ممكن انها تتحمل الصواب، الصدق ولا الخطا. باغ اكزومبل غادي نشوفوا ليكزومبل اللي حطينا هنايا، لا تير اي روند، يعني هذه فيريتي. دونك هنايا تقدر هاد لينونسي هذه تكون صحيحه ولا تقدر تكون غلطه. هذه هي لينونسي كونستاتيف، يعني عندنا غير واحد لا اون سامبل ديسكريبسيون، يعني غير وصفيه، واحد لفظه وصفيه. باغ كونطخ فاش كنهضروا على لي بيرفورماتيف، ركزوا معايا باش تفهم شنو هي بيرفورماتيف. بيرفورماتيف qui ne décrivent rien. Ils ne peuvent donc pas recevoir une valeur de vérité mais accomplissent une action. شنو كيعني هذا؟ يعني هي ما كتشوفش واش صحيحه ولا غلطه، يعني كيكون عندنا واحد لونغاجمون. باغ اكزومبل جو تو برومي دو فينير دومان، هذا لو فيرب بروميتر كيعطينا واحد لا فونكسيون ديال لا بيرفورمانس. يعني هاد لينونسي هذه اي بيرفورماتيف. لقينا حتى لو فيرب انغاجي حتى هو عنده واحد لا فالور ديال لا بيرفورمانس واضحه. يعني باغ اكزومبل هاد لي دو فيرب هادو هما كيتعاودوا بزاف، كاينين دي فيرب دوطخ فيرب، وانما هادو اللي تيتعاودوا بزاف في لي زينونسي. دابا كنظن باللي الصوره واضحه. مجموعه من الطلبه اقترحوا علي انني نشرح ليهم هذا الكور هذا. المهم هذا راه الفصل الاول، هذا راه الشابيتر الاول. كيف ما قلت لكم الشابيتر الاول، دونك خصكم تبارطاجيو وبوبليو في لي جورنال ديالكم باش كل الطلبه توصلهم المعلومه، وكل الجامعات سواء في مكناس سواء في الرشيديه سواء في فاس سواء في قنيطره بن طوفايل. بارطاجيو راه نفس الكور اللي كاين تقريبا، ما كاينش الاختلاف، نفس لي تيوري اللي كاينين.
وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. والحاجه اللي ما تنساوهاش ملي غتساليو لا فيديو هي هذه سبسكرايب. شكرا، اي ابيانتو.